باغي تبان معايا دابا؟ نقول شي حاجة. يلا فين كتسكن انت؟ الروديان، تحيات تحيات الروديان، السلام عليكم، تحيات. فين كتسكن؟ قول لهم فين كنسكن وكذا. الروديان، تحياتي، كنسكن هنايا الدراري هنايا، هاجي حومة شوف. حومة شو كتسكن؟ حومة شوف حمدية. شنو بلاصة حومة شوف؟ حومة شوف حمدية. شنو بلاصة حومة شوف؟ زنقة 14 عام ديالي. برافو ليك، زنقة 14 حومة شوف. زنقة 14 عام ديالي. شنو كتسمي دابا انا؟ دابا عمي هنايا كان هنايا عندي ديالي كنتريد. كتجي تريد؟ كنتريد هادي شوية الهواء نقي. كيدبر كندبرو راسنا هنايا، كيضرب الهواء نقي شوية. برافو ليك برافو. تبقاش في الحوض. كنبدلو شوية الأجواء، فهمتي؟ ما تبقاش في بلاصة واحدة. ما تبقاش في بلاصة واحدة، فهمتي؟ تحياتي. ما تبقاش في بلاصة واحدة خوا. ما فهمتي؟ ما تبقاش على راسك. هي داكشي روتين كتعيش داكشي يوميا. ديما زعما راه برد. فهمتي؟ الواد الواد الواد. نيشان. برافو، تحياتي. الله يعزك عليك. حبيبه خويا، تحياتي ليك. المهم هذا الشيء وركان معنا، بغا يوصل النداء ديالو لكم، بغا يوصل لكم تحية. مرتوني في بني مكادا الاخوان، هذا الرياض في بني مكادا، وهذا هو الشيء وراه هو فين هو حاضر نهضر معنا. تحياتي ليك هذا الشيء. جاتو امور غريبة شي شوية، حيت كتشوف راسك 360 درجه دابا، فهمت؟ جميع الاتجاهات، فهمتي؟ هذا الفيديو كيتصور 360 درجه الشيء. و dédicace للاخوان اللي كيشوفوا هذا الفيديو هذا، كويس ليكم، نشوفكم.